جرير المنصور عن بن هالي عن سعيد بن جبير عن ابن عباس رضي الله تعالى عنهما قال كان النبي صلى الله عليه وسلم يعوذ الحسن والحسين ويقول إن أباكما كان يعوذ بها إسماعيل وإسحاق أعوذ بكلمات الله التامة من كل شيطان وهامة ومن كل عين لامة ونبئهم عن ضيف إبراهيم إذ دخلوا عليه على لا توجل لا تخف إذ قال إبراهيم ربي أرني كيف تحيي الموتى الآية وبه قال حدثنا أحمد بن صالح قال حدثنا إبراهيم قال أخبرني يونس عن ابن شهاب عن أبي سلمة بن عبد الرحمن وسعيد بن المسيب عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال نحن أحق بشك من إبراهيم قال شک نه دي صورت او یادا چې مونږ زیات لایق یو په شک څه چې هغه مشاهدات کړي ما خو هغه نه دي کړي ځکه هغه په شپږ مرغۍ او الله ونیسا یاد لري کنه نو چې دا هغه شک نشته نو زمونږ شک نشته دا هغه په طریقه ولادت نشته إذ قال ربي أرني كيف تحيي الموتى قال ولم تؤمن قال بلى ولكن ليطمئن قلبي ويرحم الله لوطا لقد كان يأوي إلى ركن شيء ولو لبثت في السجن طول ما لبث يوسف لأجبت الداعي باب قول الله عز وجل واذكر في الكتاب إسماعيل إنه كان صادق الوعد وبه قال حدثنا قتيبة بن سعيد قال حدثنا حاتم بن يزيد بن أبي حبيب عن سلمة بن الأكوع رضي الله تعالى عنه قال مر رسول الله صلى الله عليه وسلم على نفر من أسلم ينتظرون فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم ورم بني إسماعيل كان راميا غرم وأنا مع بني فلان قال فأمسك أحد الفريقين بأيديه فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم ما لكم لا ترمون فقالوا يا رسول الله صلى الله عليه وسلم كيف نرمي وأنت معهم فقال أرموا وأنا معكم كلكم باب قصة إسحاق بن إبراهيم النبي صلى الله عليه وسلم فيه ابن عمر وأبو هريرة رضي الله تعالى عنهم عن النبي صلى الله عليه وسلم باب قوله تعالى أكرم الناس كذا إسحاق ذكر فكذا إذ حضر يعقوب الموت إذ قال لبنيه على يومه قال حدثنا إسحاق بن إبراهيم سمع الموت من عبيد الله عن سعيد بن أبي سعيد المقبول عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال قيل للنبي صلى الله عليه وسلم من أكرم الناس قال أكرمهم وأتقاهم قالوا يا نبي الله أكرم صلى متقي هذا كريم يوم صفاتها ليس عن هذا نسأل وقال فأكرم الناس يوسف نبي الله ابن نبي الله ابن نبي الله ابن خليل الله قالوا ليس عن هذا نسأل أو ذيك يعقوب مراغي ها أفعن هذه العرب تسألوني قالوا نعم قال فخياركم في الجاهلية خياركم في الإسلام إذا فقهوا باب